بس انا بقى لقطت الجزء ده اللي من جوه اللي هيتعمل عليه الدرابيه. انت بقى بتلقط كده، تمشي مع الخطوط دي شويه يعني، فاهم؟ معلش تصبر على نفسك ايه، نص ساعه كده ولا ساعه، تفضل تلقط كده ايه لغايه ما يبان لك صاحب، عشان ربنا يكرمك. فاهم؟ أنا عشان اشيل الدبابيس بس. خلاص. طيب نشوف بقى الدرابين يعملوا ازاي. بص انا ملقط من هنا، كل ده طايره ولا هيبان منه حاجه. ادي البورصه اليمين وبورصه الشمال اهو، بورصه اليمين وبورصه الشمال. هنتني كده الطرف على القماش، كده. هنينا الطرف اهو، حته مثلا صباعين. ابتدينا ايه، جينا من هنا كده من قصاد ايه، بعد الخياطه شويه. طبعا انت المفروض حاجه هتتدرى تحت الضرابيه وهيتخيط عليها تفرغها، كنت هنسى. ان انت هترجع لها ازاي تاني؟ الجزء اللي هنا ده فيه خياطه في الوسط، هيتدرى تحت الضرابيه، لازم انا ايه، اشيل التطريز. نفس القصه من هنا. انت دلوقتي هتغطي هنا، طب انت هتوصل له ازاي بعد ما تثبت الضرابيه؟ على الاقل سنتي، سنتي ونص يعني. سنتي ونص اقل حاجه يعني. نيجي من هنا، مش شغال بالورب، انا شغال بعرض القماش. اجي ابني حته كده، اروح جاي من هنا اهو، الجزء ده انا مفرغ منه، احط الدبوس اهو. دبوس كده. المفروض انت طبعا هتعمل ضربيه بعد ما تلقط الكورساج، ها، عشان ما تقولش انت اشتغلت من غير ما تلقط. احنا بنحاول نستغل الخامه اللي موجوده عندنا بحيث ان ايه، تنجبنا. هتحط لازق وشين من تحت لو انت هتتقل، لو انت هتتقل اضربيه، مش هتتقل اضربيه ما تحطش لازق وشين. انت كده كده هتلقط، تخش من جوه. نفس طريقه التلقيط اللي انا ايه موريها لكم وانا بلقط في الشيفون في ورشه درابيه كورساج. بس هو بيدي درابيه لوحده. حاول الدبابيس تبقى دبابيس نظيفه عشان هي ما تتمرمطش. اهو بص الكورساج. ممكن برضو ايه ده يخلص درابيه والفرده التانيه ترد عليه درابيه. خلاص.
خلاص. واللي جنبها التانية برضو ترد عليه اضربيه ويبقى فيها حته قماش مطرزه. ما انت ما عندكش قماش مطرز بقى، احنا اتفقنا على كده ان احنا ايه، لمها تلمك. انت بتحاول ايه، تعمل حاجه اقتصاديه وفي نفس الوقت يخش لك منها فلوس. القماش فضل متحنط عندك، والقماش الغالي غالي، القماش المطرز غالي. ما انا كان بيصوت بيقول ارحمني. انا بثبت في اخر الكورساج، مفيش هوا تحت بومبي الصدر. حابب بقى تعمل درابيه كده برضو ممكن، هتفرغ برضو ايه شويه قماش متطرز من هنا كده وتفرغ من هنا تعمل درابيه كده. انا وريتك فكره، انت تقدر بقى تستغل افكار كتير. انا اصلا ما كنتش نازل والله، دور البرد تقيل. الحمد لله رب العالمين، خلصنا جرثومه المعده دخلنا على ايه، على دور برد. مناعه ضعيفه الحمد لله. مش مستحمل، كنت داخل على البيت ماليش في رمة البيت، وبعدين مش عارف اشرب سيجاره، فمراتي بص مش طايقه على جايبين امي. انا باين السود. يبقى انت بقى لما تاخد كورس سواء حضور او اونلاين او، انت بقى يعني ايه، محدش هياخد بايدك. هو اللي بياخد بايدينا كلنا ربنا. هياخد بايدك حته بقى ياخد بايدك والكلام ده، مفيش الكلام ده. لا هو بس حد يكون بيتقي الله وهو بيشرح لك، لكن حته تاخد بايدك دي مفيش الكلام ده، محدش بياخد بايد حد. ربنا اللي بياخد بايدينا كلنا. خلاص، يبقى ايه، اجتهادك بقى هو اللي هيوصلك ان انت تتدرب كتير وايدك تبقى في الشغلانه وانت ده اكل عيشك. فاهم؟ فانا ضيق من هنا وبفتح كده. اهي الكسره اللي احنا بنعملها، الكورساج ومليت الكسره. بعد كده ايه ممكن تطلع معايا على مفيش، جايين ايه كورساج اهو. برضه احط لكم ايه ابره كده تمسك الشيفون ورا عشان تبقوا شايفين. خلاص. بص معفن خربش الشيفون. استغفر الله العظيم. اهو.
المهم الراجل اتكلم في الطيبات واتكلم على الفراخ واللبن. اقسم بالله بطني بتتقطع لما باكل فراخ ولا بشرب لبن، اقسم بالله. بس بتتقطع، مش عشان جرثومة المعدة، والله والله بتتقطع. خلاص بقى، هو شوف جسمك عايز ايه واعمله. مش معنى كده الواحد ماشي على نظامه، لا الواحد بس خلاص بقى يعني، فاهم. انا جربت يعني حاجات، لا متعبه جدا. انا الدكتور قايل لي كل كذا وما تاكلش كذا، حاطط لي الفراخ وحاطط لي البيض وحاطط لي كل ده، اصلا بيتعبني. خلصت الدواء بتاع جرثومه المعده برضه بيتعبني. ما بص الواحد بقى مش طايق نفسه اصلا، خايف تاكل. قاعد جسمه الحمد لله رب العالمين. بص رجيم، رجيم جرثومه المعده من خوف. الواحد كرشه ايه؟ هو الكرش مش ميزه طبعا. الراجل بيتكلم يعني حاجه تفيدني يا عم. عايز تاكل كل، مش عايز تاكل ما تاكلش، انت حر. ما بقولكش امنع دواء بقى، انا باخد دواء للسكر ودواء للقلب فاهم. بقالي سنين باخد دواء للسكر وسنين باخد دواء للقلب، الشريان التاني. لا ما وقفتش دواء السكر بقى ولا وقفت دواء القلب، لا بس يعني انت طبيب نفسك يعني. هو الراجل بيتكلم انت تصوم وكل الاكل المفيد. زمان كان الام كانت بتخبز العيش بعيش اسمر، تخبز عيش اسمر ودي اسمه دي ذره، بس عيش اسمر، العيش ما كانش بينشف. كانت تخبز منه وتقول لي طلع للجيران. لغايه دلوقتي البيت موجود، بس طبعا هي كبرت، الله يديها الصحه ويشفيها ويعفى عنها ويغفر لها. اه والله كانت تطلع للمسيحي وللمسلم، احنا متربيين على كده. الجار اهم حاجه، الجار. لو زعلت جارك تتنفخ او ممكن ينفخك. تقليل ادب وانا صغير طبعا زباله. مش عايز اقول لكم حاجه عشان ما تعرفوش، بس كنت بتف من فوق العيال اصلا، يعني شيطان، استغفر الله العظيم. كنت ابويا كان بينفخني. كل شويه حد من الجيران يجي يشتكي. اه فرغ بقى بالمقص كده، وفرغ كده، مش هفرغ، مش هفرغ يا معلمين. ولا نفرغ نفرغ، يلا هيحصل ايه؟ الموضوع اللي حلوه. ثبت تحت بس الاول. عركه القطط هتعاركوا دلوقتي، بيتعاركوا من 11 اهو. كده 11. يلا معاك. كل ده هيتقص برضه، بس انا سايبه بقى لما لقط، فاهم. انا بقول لك ما تعملش ضربيه لما انت تلقط، لما تلقط تبقى ماشي مضطر اسكت. حاسس ان هو يعني أنا صعبان عليا تاني لو ماشي مضطر، بس انا ممكن اعمل ضربين الناحيه دي كمان. يعني ممكن اعمل ضربين.
بس انا مش هعرف. طريقة تثبيته موجود في ورشة ايه؟ ورشة واحد تعليم الكورساج اللي هو البرجندي. خلاص؟ وموجود برضه في ورشة 2 في طريقة التثبيت برضه اللي هو القماش اللي هو الانجيليك. تمام؟